المشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. تمنيتكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة نتوما وعائلتكم. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله بغيت ندير واحد الكيكه ديال ال dessert ديال ثلاثة ديال الطبقات، بغيت نشاركها معكم. راه كتجي زوينة ولذيذه بزاف، راه فايتين مجربينها عندنا في الدار، ودابا بغيت نشاركها معكم مع المشاهدين ديالي. حتى جربناها وعجبتنا عاد بغينا نشاركوها معكم. دابا غنبداو على بركة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. عندنا دابا كما كتشوفوا عندي دابا هاد، غادي ندير دابا جوج بيضات، درنا جوج بيضات. دابا غادي نديرو 7 ديال المعالق ديال سنيده، جوج كما كتشوفوا، 3 4 5 6 7. حنا دابا بغينا نشاركو معكم كلشي بالتدريج، وتبعوني من الاول حتى الاخر باش الا صوبتوا الحاجة بحال دابا هكا تصدق لكم. دابا غادي نديرو فانيا، دابا غادي نطربوا هادشي مزيان. نطربوا هادشي مزيان. اللي بغا يدير بيديه. طلعنا البيض وسنيده. دابا غادي نديرو الزيت 7 ديال المعالق، 2 3 4 5 6 7. دابا غادي نوليو نطربو مزيان. بعد الزيت ما طربناه مزيان غادي نديرو 7 د المعالق ديال الحليب. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7. دابا غادي نوليو نطربو مزيان. نديرو 7 د المعالق ديال الفوص، فوص داك الممتاز داك المزيان كما كتشوفوا. شوفوا تبارك الله كي داير، 7 ديال المعالق. هما كنغربلوهم على حسب باش ما كيخليوش داك الحبيبات. دابا غادي نديرو baking powder، خميره حمراء حتى هي غادي نغربلوها باش ما كتخليش حتى هي داك الحبيبات ديالها. غادي نبداو كما كتشوفوا نخلطوها مزيان. كتخلط مزيان باش ما باش تبارك الله كتطلع وكتجي مفشفشه زوينة. راه هي بحال دابا ما كتجيش كما كتجي الطبقة ديالها، كتجي رقيقه على حسب باش ملي كتعمر بال dessert كتجي طبقات. هذه مختلفة على الكيكه شوية. دابا ها نتوما دابا صافي، ها هو المقادير دابا هو هذاك. ها دابا كملناها بالتطاب. كطابوش بزاف حدكم، دابا كتطابوا داك القوام الاول مزيان على حسب داك السنيده وعلى حسب الزيت النباتية باش داكشي كله كيتصاوب مزيان. ودابا كما كتشوفوا ديك 7 المعالق ديال الدقيق دغيا دغيا. شوفوا انا عندي هذا المول هذا ديال الدجاج، ها هو. دابا غادي ندهنو بالزبده والدقيق. كتشوفوا من بعد ما دهنا ال moule بالزبده والدقيق، ها هو دابا غادي نديرو خليط على بركة الله. دابا من بعد ها نتوما دابا غادي ندخلها للفران. كديروها بحال هكا شوية باش كتبقى تهبط وتقاد. دابا غنعصر الليمون كما كتشوفوا، ها هو دابا غادي نغسلو وغادي نعصرو باش غنسقي به الكيك. بعد ما طابت الكيكه ديالنا ها نتوما كما كتشوفوا تبارك الله ها هي. دابا كنبقاو نتقبوا فيها هكا بالموس بحال دابا بشي فرشيطه ولا كما بغيتو. دابا غادي نسقيوها بكاس ديال الليمون. هانتوما الا ما كانش موفر الليمون ديروا كاس ديال الحليب. دابا غنخليوها تشرب هاد الليمون، غادي ندوزو نصوبوا الطبقة الثانية. خلينا الكيك ديالنا كيشرب، غادي نصوبوا دابا الطبقة الثانية. غادي نحتاجو 2 معالق ديال سنيده، نص لتر ديال الحليب، غادي نحتاجو crème pâtissière كما كتشوفوا. ومن الاحسن بحال دابا ملي تبقى بحال دابا كتبرد عندكم الكيكه وكتخليوها تشرب، عاد وجدوا هاد الكريمة. كننصحكم ما توجدوهاش على بكري، على حسب دغيا هي كتشرب، كتحتاج تكون بحال دابا الكيكه واجدة وعاد ديك الساعات كتصاوبوها. دابا صاوبنا 2 معالق ديال سنيده، كتشوفوا حنا درناهم في كاسرونه. غنحتاجو 2 معالق ديال الكريم ديال pâtissière، 3 عفوا 3 ديال المعالق ديال ال crème pâtissière حنا غادي نديروهم. ها الاولى، ها هي الثانية، ها هي الثالثة. ولا بحال دابا شفتوها مازال ما عقدت ولا هذه، تقدروا تزيدوا crème pâtissière. دابا غادي نحركوها مزيان، ملي غنحركوها مزيان غادي نديروها فوق البوطه. كتشوفوا انا درتو فوق البوطه، شوفوا اللون ديالو كيتبدل، كنبقاو نحركو فيه هكا مزيان حتى كيبدا يعقد. هانتوما بدا يعقد تبارك الله. هانتوما دابا محدو كيسخن وانتوما كتحركوا باش ما كيبقاش يلصق في الكاسرونه، بحال دابا يتحرق يجي فيه ريحه ديال الحرارة. كل ما كتحركوه هكا مزيان. الشربات حنا دابا كنديرو عليها crème pâtissière، ما كتخليوهش حتى كيعقد بزاف باش ملي كتصاوبوه هكا فوق الكيك كيبقى ياخذ الفورمة ديالو. ما كنغطيوها كاملة هانتوما. شوفوا من بعد ما خويت هذيك الكريمة، دابا غادي ندخلها للثلاجه باش غادي نوجد الطبقة الثالثة. هانتوما شوفوا انا نوجد ال dessert، عندي التوت البري، عندي فرومبواز، عندي ال banane، وانتم ال dessert اللي عندكم صوبوه كما كتشوفوا. هانتوما كلشي دابا موفر تبارك الله، كلشي كاين، الله يجيب الصحة والسلامة. ال dessert هكايا ال banane، نمشيو على هاد الطريقة حتى غنستفو ال dessert كامل. كتشوفوا انا التوت انا قسمته على جوج، دابا غادي نبداو نستفو فيه. نمشي على هاد الطريقة وغادي نستف فرومبواز، نمشيو على هاد الطريقة حتى غادي نستفو هادشي كامل. دابا كنديرو الطبقة الثالثة، نديرو دابا درنا كاس ديال الليمون، غادي نديرو واحد ال flan vanille. هانتوما ها هو flan vanille، ما اشهار ما والو. هانتوما كنحركوه هكا مزيان على حسب ديك الحبيبات، وغادي نديروه فوق البوطه على ما يسخن. دابا حنا درناه فوق البوطه غيغلي غير واحد جوج غليات، ديك الساعات غادي نديروه فوق الكيكه ديالنا وال dessert. من بعد ما طلعت الغليه كما كتشوفوا غير غليه هكايا جوج صافي، غادي نطفيو عليه وغادي نديروه ديك الساعات فوق. دابا حنا جبدناها من الثلاجة، انا غادي نديرو عليها جامدة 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 كما كتشوفوا. دابا حنا غادي نديرو نتوما دابا كنديرو ال flan والليمون، غنسرحوه كامل. بعد ما درنا ليها ال flan كما كتشوفوا والليمون، دابا غادي ندخلها للثلاجه تبرد. شوفوا هانتوما تبارك الله كي كتبان. دابا غادي ندخلها تبرد وديك الساعات غنشاركها معكم ان شاء الله باذن الله. وتبارك الله كي كتبان. بعد ما كملت الكيكه ديالي اللي بالفواكه كما كتشوفوا، دابا غادي ندير panaché. هانتوما عندي التفاح، عندي البوعويد، عندي البنان، هانتوما الليمون ها هو معصر، هانتوما. دابا غادي نقي هادشي كامل، ديك الساعات غادي نصاوبو معاكم. هو عندي الليمون وعندي هادشي ها هو في ال Moulinex. دابا غادي نصاوب هادشي كامل، غادي نقية وغادي نشاركو معاكم. اما درت له لا سكر لا والو، مع كلشي هادشي حلو. اللي بغى يدير السكر يدير السكر. عندنا بالطبقات ها هي وجدات، شوفوا تبارك الله كي دايرة. دابا انا نقطع معاكم واحد الطايف. حنا دابا غادي نحطوها في الطبسيل. انا وجدت العصير كما كتشوفوا، ملي قطعناها شوفوا تبارك الله كي دايرة. شوفوا بسم الله على بركة الله. هانتوما كتجي رطبه وزوينه تبارك الله. هانتوما كنقدمها لكم بالصحة والراحة. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم وال partage مع صحابكم مع عائلتكم. ها العصير ديالنا panaché ها هو بالصحة والراحة. وشكرا على المشاركة ديالكم، وشكرا على المشاهدة ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف. كنقول لكم بارك عواشركم بالصحة والسلامة وباش تمنيتو ان شاء الله، وعقبال شي حاجة واحدة اخرى ان شاء الله باذن الله.